فيه. خايفة أوي. انا عارف. بس عمر ما ينفعش يحس بأي حاجة دلوقتي. احنا لازم نمسك نفسنا أكتر من الأول لغاية لما كلنا نعدي من اللي احنا فيه ده. أنت رايح فين؟ هروح اسماعيلية اقابل اللي اسمه محمود ده واديله الفلوس، يمكن فعلا يديني عنوان الراجل. مين عارف. إن شاء الله توصل لحاجة. لو في حاجة كلميني.